ما تشربش مكمل غذائي vitamine D قبل ما تشوف هاد la vidéo. شارك la vidéo هذه مع اصحابك اللي راح يشربوا la vitamine D واللي ما يعرفوش يتعرضوا لاشعه الشمس بالطريقة الصحيحة. ومعكم دكتور سامي، افضل صانع محتوى طبي في الجزائر العام اللي فات، وهذا العام راني مترشح لمسابقه افضل صانع محتوى طبي في الوطن العربي. راح نديها بالتصويت تاعكم، donc راني تاكل عليكم باش تصوتوا عليا في الرابط اللي راني حاطه في la bio تاعي. La vitamine D مهمة بزاف في الجسم تاعنا، والنقص تاعها يسبب مشاكل. La vitamine D تزيد من امتصاص le calcium من الجهاز الهضمي للدم 20 مرة. Par contre، كي تزيد كمية الكالسيوم في الدم بنسب كبيرة راح تسبب مشاكل في الشرايين، في القلب وفي الكلى. يتسمى مور ما تاخذ مكمل غذائي vitamine D، la D3 bien sûr، تزيد لها la vitamine K2. الدراسة تقول باللي هاد la vitamine راح تدي الكالسيوم الزايد للعظم والسنين au lieu باش يروح في مناطق ماناش حابين يروح يسبب مشاكل فيها. Et ça sera très intéressant تانيك لو كان تزيدوا le citrate de magnésium.